يا جماعة، طبعا مشكلتنا مع راعي القنيط، ريم ما طلعت اتكلمت فيها، قالت ما بترد له، لكن ريم ده ترسل رسالة لزول، والزول ده أنا صراحة يعني بيني وبينكم كده هو طارق group، انا ما بخش معاهم في حوارات لانه الناس ديل المهم ما بيخلوا لي جنب بالهم على زي ما قلتم. فريم داير اشوف رسالتها لدو لمنو. يعني انا ما عندي مشكلة مع اسمه طارق جروبه طبعا، تمام؟ عشان شنو؟ رفع لي شلوفة. شرق النيل. طارق شلوفة. رفع لي بلاغ لشرق النيل، وانا بختار ما زول برفع لشرق النيل، لكن ده ما هو امشي دغري اخليها. انا ما جبت اسمك. امشي، انا جبت اسمك وريم الشبليه وسفاري الجنوبية، خليك تعرف انا جبت اسمك. بدك تسوي سوي يا اخونا هيك، وانت كلام قاعد تعمل ده ما لي انا، عشان ما بتتحسس. فيك انا بحب. ده ما لي انا. ماليش ماشي. دعوة. انا اسمع، اقدر اقول لك شنو، انت لو جاي حرب الميديا ده انا اكعب من حرب الميديا، فاهم؟ امشي ما تقول لي انا تمشي تصفق للبنت دي عشان لقيتها مسكينه. بنت ما سودانيه اول حاجه، تمام؟ جنوبيه. جنوبية، والسفارة جنوبيه. الجنوبية. حره. انا الجنوبيين دول حرين، نلبسوا شنو، نكون واقفين كيف، نكون قاعدين. انت ما عندك شغله بينا. المشكلة انت ما تعرضت فينا ولا قلت انت ما فينا بتعرف حاجة، الجنوبيين بالذات. لكن انت جيت على واحدة، والواحدة دي اخوتنا، تمام؟ وانه هي زول اصلا علاقتها بالميديا ما الزول قوية. تابع اول حاجة، الزول ده تابع لسفاره الجنوبية، خليك تعرف المعلومة. يعني لا هي مرمية ولا دم حق ولا زفت الطين. طب. طف عليك انت، بس طلع تليفون دم حق. الايفون ده لو جاته حاجة والله تيجي تشتري لي واحد. هاي بري يقولوا بكره بنشتري زي ما قالوا بريست لدوساني، قلت دوساني قال شفت تفاحتك عبد الواحد دي، قال داير لا لبن، داير لبن انت. وانت يا راعي القنيط مالك ما ظاهر كمان؟ قد تقول بنات دول ما عندهم اهل. اقسم بالله زمن اهلنا كانوا يربونا، قاعد يفتشوا لك في بالها عشان تاكلها. يا ما خلينا اقولها لك. جينا. ترى الناس اللي قاعدين معي في انت انا بعتبرك انت شايفه شنو؟ انت يعني اسم شنو يا أخي؟ سلسلون ولا سلسلون ولا لا. اللي بيشربوه ده. انت جنسيتها دمحوك واسمه شنو ده؟ وراعي الإبل. وراعي الابل ودوناسي انت يا ستة. انا ما خايفين منكم، لا دارين حرب الميديا دينا قادرين لكم، مسيطرين، خليكم. تو على قاعد دمحوك. وبالنسبة للناس التعليقات شكاشي كايرو. شكاشي كايرو. شكاشي كايرو مختارين من نفوسهم، مش لا، ده اديك معلومه، ده اديك معلومه. الناس اللي بيعلقوا بيقولوا اهلكم وشكاشك، قال التليفون قد رجع، وشكاشك والكلام ده كله، احنا شكاشيك تمام، واحنا واحد فل، واحنا طراميش، واحنا شغالين عديل كده، لكن في واحد فيكم كاسر عنا ما في. أنا نفسي بس نفسي واحد. راجل يكون كاسر عيني ويجي يتكلم فيه، والله ده انا بحييه. قال لي لا، انا داير راجل يكون كاسر عيني يا جماعة في الميديا دي، يجيبوا لي بابايتي شكشوكه، وحياه امي انا بقتنع من بقول لا الراجل لا ده لا، كاسر. لا ما كده. ما نفسي في. بس واحد ياخد في التعليق صورة راقد معي ولا كده، لكن ما في. يا اخي شوف هالمرمي، يلا حقتكم وين؟ انتوا يا المشكلة طبعا في كذا واحد يا انا في مرضانين. اللايفات بيقعدوا بيعملوا حركات قبل ما انا اتحذر اللايفات وكده، بيقعدوا بيعملوا حركات وكلام من ده. اقسم بالله الواحد لما قاعد يلاقيني في الشارع بيترجم زي اخته داير يسلم لي، جايين في الميديا شكاشيك وانا هي ما تصدقوا الكلام، احنا شغالين الكلام ده، والله ده كلام زي من خشمي. المهم شفتوا اصلا السودان لكم موضوع، شفتوا يا هو دمحوك، انا ما جبت اسمك دمحوك في الدرب ده وارد مريم الشبليه الا بغيرين ده. انا وريتك انا دي لسه زوله صغيرة وزي ما قلت، ويا دوسان اسمع مني، كيلو اللبن بكم يا ريم؟ كيلو اللبن بكم؟ احنا ما قاعدين نشرب اللبن ذاته، مويه رز. ما تركزوا والله، ما تركزوا، ما تركزوا، وحياة الله ما تركزوا. كيلو اللبن انا برسل لك حق كيلو اللبن كويس؟ هسه صحيح يا دوسانيا بدأت تجيب لها 17، ابقى لي ميسر وانا ببقى لك نهله، واي والله تبقى لي ميسر، انا ابقى لك نهله، رايك شنو؟ لكن اقسم لا انا ما ببقى زي نهله، يعني انا كان جيت هنا ما هاخونك، انت فاهم؟ هكون زي وفيه، لان انا يعني كده بيني وبينك كده، كيف وكيف هدول الناس بيني وبينك بس. يلا تو عليك بيتينا قاعدة بحق.